شلونهم الشباب؟ شلون هذا الشوي التكة المعدل؟ ما شاء الله. اويلي، هاي التكة واقطع شباب على البرية ووحدك، ولا واحد وياك ولا هاي، وحيدا فريدا. اويلي، ما شاء الله. قلبهن شوية، ما شاء الله. ارجع العزيز المخرج. تخبل، عاشت ايدك. ويدك صفاء. شنو انت ما تقول لي جوهرة؟ لا. كله مستوي شباب، فعله ما شاء الله. نكنك يا كيفي نكنك. اهم شيء الشحم، انا لو ادري أكيد. شيء الشحم. شحم وياه تخبل يصير. وبهالصيف. وهذا الطماطة زين، وهاي الاجواء هنا تخبل شباب. الجو شوفوا سبحان الله، شوفوا الجو كله يابس وهنا عندنا خضار، شوفوا هاي كله خضار باعوله ما شاء الله. الاجواء يخبل هنا. ذاك ابو رقية جاي يشوي. مصطفى اتمناها بيكم. ايوه. شوف لذن استوى لو لا. شلونه؟ فشي كلش راقي ما شاء الله. شلونهم شباب ذني؟ تباعوا الهاي. اويلي. الماي شريان الحياة شباب، إذا مو الماي ما نعيش أصلا لحظة. طبعا هذا الفيديو صغير علا أقطع وياكم بالتواصل، لايك واشتراك.